الحمد لله الذي هدانا لدينه وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله قامت له القامات وخرت له الجباه وتحركت بذكره الشفاه أحمده على جميل إحسانه وجزيل امتنانه كما ينبغي لجلال وجهه وتعظيم سلطانه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخيرة خلقه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه الذين نشروا سننه وأناروا معالم هديه وهداه. اما بعد، لجنۃ القراء کے 37ویں سالانہ مسابقہ کی تیسری مجلس میں تشریف لائے ہوئے گرامی منش حضرات سامعین اور نیٹ پر موجود کلام اللہ کے دل دادا معزز برادران اسلام، باری سبحانہ و تعالی اس پر رونق اجلاس میں ہماری حاضری اور اس کے مقدس کلام کے سننے کو اپنی ذات عالی سے سچے تعلق کا ذریعہ بنائیں۔ مکرمی سامعین، اب ہم پروگرام شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے میں درجہ تخصص فی التجوید والقراءات کے ایک طالب علم مولوی ابو ذر بھاگلپوری سلمہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور بروایت حفص عن الامام عاصم الکوفی من طریق الہاشمی عن عبید بن الصباح من کتاب الشاطبیہ تینوں کیفیات قرات میں قرآن عظیم کی تلاوت کریں۔ فرع ثالث مساہم نمبر 2 مولوی ابو ذر بھاگلپوری۔ جی شروع کیجیے۔ أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن الصباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة
وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق ما شاء الله. وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون
وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون ما شاء الله ما شاء الله. جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين سبحان الله سبحان الله. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة
وفرش مرفوعة. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. صدق الله العظيم. قرأ بها الشاطبي على النفذ، وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن نجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الحسن الهاشمي، وقرأ على الأشناني، وقرأ على أبي محمد عبيد بن الصباح، وقرأ على حفص، وقرأ على عاصم الكوفي رحمه الله تعالى. माशाअल्लाह। ये थे मौलवी अबू ज़र भागलपुरी सल्लमहू, मौसूफ़ जामिया डाबेल ही के फ़ाज़िल हैं। दरस निज़ामी से फ़राग के बाद इमसाल जामिया ही के दर्जे तखस्सुस फ़ी तजवीद वल क़िराअत में दाखिला लेकर पूरी यकसुई और लगन से तजवीद व क़िराअत की तालीम ले रहे हैं। अल्लाह ताला उनकी कोशिशों को कबूल फरमा कर उन्हें फ़न तजवीद व क़िराअत का फ़र्द कामिल बनाएँ।